شرعت إدارة فريق نابولي الإيطالي لكرة القدم في تجهيز عرض لتشيلسي الإنجليزي من أجل الحصول على خدمات الدولي المغربي حكيم زياش خلال الميركاتو الصيفي الجاري. وأكد الصحفي إكريم كونر أن نابولي سيحاول حسم صفقة زياش هذا الأسبوع بعد علم إدارة الفريق الإيطالي برغبة الدولي المغربي في مغادرة أسوار ستانفورد بريدج هذا الصيف. وأبرز المصدر نفسه أن زياش لاعب البلوز ضمن مخططات نابولي بطل الدوري الإيطالي الموسم الماضي. وكانت تقارير إعلامية إنجليزية قد أكدت أن تشيلسي يستعد للسفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية غدا الاثنين لخوض 4 مباريات ودية ضمن جولته التحضيرية للموسم الجديد، لكن من دون زياش الذي أخبرته إدارة النادي بأنه ممنوع من السفر وممنوع من التدريب مع بقية اللاعبين في انتظار بيع عقده والانضمام إلى فريق آخر. تجدر الإشارة إلى أن صفقة انتقال حكيم زياش إلى النصر السعودي باءت بالفشل بعد حديث عن فشله في الفحص الطبي، في حين ذهبت تقارير أخرى إلى أن الراتب هو أساس عدم اتفاق اللاعب المغربي والفريق السعودي.